يا زلمة هدول بده ياخذونا على المجهول، لك بدهم يخربوا البلد. مجهول؟ لك شو بك عم تضحك؟ ليش وين كنا؟ بالمعلوم؟ في شي واحد كان معلوم بهالبلد، إنه المخابرات بأي لحظة ممكن ياخدوك إلى مكان مجهول ويعملوا لك المعلوم. بدك حرية؟ بدك حرية؟ لك بدك حرية؟ لا لا ما بدي، ما بدي. ما بدك حرية؟ ما بدك حرية؟ شو بدك لكان؟ شو؟ لك شو هالصوت؟ هذا صوت الفئة الصامتة. إذا صامتة كيف لها صوت؟ ما بعرف، بس يمكن اسمها الحقيقي مصمتة مو صامتة. والمصمت كما جاء في لسان العرب هو الشيء الذي لا جوف له. يا أخي خليه لا جوف له أحسن، لأنه إذا صار له جوف بتحول إلى طبلة.